الانديه اللي مر عليها هذا المدرب والموسم الاولي بقميص نادي سبيتسيا. هوبا، هدف اول جميل، هدف اول جميل. انتونوتشي انتونوتشي انتونوتشي، حلوه حلوه حلوه. انتونوتشي يسجل اول هدف اللقاء لصالح نادي سبيتسيا. اذا انتونوتشي يسجل هدف حلو قوي قوي. انتونوتشي، اذا انتونوتشي يتقدم لسبيتسيا، يتقدم انتونوتشي لصالح نادي سبيتسيا. شوف هدف حلو قوي، ادي انتونوتشي اتعملت لما العرضيه بتعمل حلوه وتبقى قاطع، انت قطعه كويسه بتفرق. شوف هنا نادي سبيتسيا ضغط، ريتسا بدا من عند ريتسا، بدا من عند ريتسا، وادي انتونوتشي. شوف لف سبير الانكل بتاع القدم، حلوه قوي يا ولد، حلوه حلوه حلوه. التوجيه هنا جميل قوي، اقصى مكان ابعد مكان، دور هيبقى اقوى وافضل، مجموعه فرق افضل. تمشي على طول كره ثانيه، عرضيه خطيره، والتعادل، التعادل، التعادل بالعرضيه، بالعرضيه. هدف جميل جميل جميل، كروس باص اتعمل في توقيت مثالي، وادي الهدف التعادل. حلوه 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 حلوه، شوف يفرح جماهيره وعشاقه، هنا جماهير وهنا جماهير، وهدف جميل جدا. بوريامبولو اللاعب، بويامبولو، اذا يسجل الفنلندي بويامبولو، يعود لصالح فينيتسيا، يعود لصالح فينيتسيا. لكن شوف الجمله حلوه، الكره حلوه والنقله حلوه، ويورينين الخبره، هذه الكوره عرضيه حلوه قوي قوي جميله، يعني بتقول له سجلني هدف. ادي الكوره حلوه محطوطه، يوسع له الجبل اليسرى اللي هو فيها مميز، راح طالع على الشمال هيشيلها. ادي لوكا مورو، لوكا مورو يا ولد يحط الهدف تاني، لوكا مورو والهدف تاني، لوكا مورو والهدف تاني لسبيتسيا، الهدف الثاني لسبيتسيا. يتقدم لوكا مورو بهدف عن طريق الجزاء بعد ما يعني ست دقائق من تعادل بويامبولو لفريق نادي يعني لفريق نادي فينيتسيا. شوف فرح جود كير، لاعب جود كير، جود كير وادرانجوفسكي، وفرصه التعادل لنادي فينيتسيا. فينيتسيا كريتشيان جود كير وادرانجوفسكي، والهدف، الهدف تعادل. ياتي ياتي فينيتسيا، ادي فينيتسيا ودرانجوفسكي هو اللي هيصل وهيلعب مع ساسول. هنشوف اللي هيكسب من الفريقين، هيلعب مع نادي ساسولو زامبانو، فرانشيسكو زامبانو، زامبانو يا اما يخلي نادي فينيتسيا في 1-1 يا اما يخرج فينيتسيا. زامبانو زامبانو زامبانو، ضيع زامبانو، خلاص خلاص خلاص. سبيتسيا يصل ويلعب مع ساسولو ويخرج نادي فينيتسيا. هارد لك لفينيتسيا، مباراه ماراثونيه طويله جدا، 120 دقيقه وركلات جزاء، والحظ في الاخر يبتسم الى نادي سبيتسيا. مبروك سبيتسيا.